عليكم، j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في la chaîne ديالي Tendance Fashion et Beauté. اليوم غادي نتلاقاو في واحد la vidéo جديده. هاد la vidéo غادي تخص بنات ودراري. جيت نشارك معكم تجربتي مع les détox ومع les stimulants minceur اللي ساعدوني باش طيحت الوزن ديالي. قبل ما غادي نبدا بغيت نقول لكم واحد الحاجه، ان هاد les produits كاملين اللي غادي نوريكم وهاد les détox ما عندي حتى شي partenariat مع شي marque اولا شي rémunération. Du coup الراي اللي غادي نعطيكم الراي الخاص ديالي، ما غاديش نكذب عليكم فيه، لحقاش ما عندي حتى شي فائده، ما غادي نربح حتى شي حاجة من هاد الشيء كله. Alors نبدا لكم اول produit كنت بديت به وكنت جربته، هو هذا، c'est ديال la marque Arkopharma ديال konjac. كنت خديته من la pharmacie، ما عرفتش يبان لكم ولا لا. Voilà، c'est des capsules. Voilà، راني كملتها كلها خديتو. C'est des capsules خاصك تاخذوهم 3 fois par jour، 30 minutes قبل الماكله. انا كنت الله ولدت ولدي وكنت مشيت لعند la pharmacienne، قلت لها كنت بغيت شي حاجة اللي تساعدني باش نضعف، لحقاش كنت خديت بزاف ديال الوزن. انا فاش كنت حامله كنت خديت 28 كيلو. Oui، خديت 28 كيلو، عرفت c'est énorme mais c'est comme ça، الحمد لله. المهم هذا كنت جربته، قلت لكم كنت كملته كامل، وكنت كندير le sport وكنت كنرد البال زعما داكشي اللي كناكل، كنت كناكل équilibré et tout، وما طيحت والو، ما نفعني حتى شي حاجه. Voilà، par contre ما خديتوش غالي، ما عقلتش بشحال خديتو، mais je pense pas واش كيفوت واحد 12 اورو او 13 اورو، je pense pas، ما خديتوش غالي بزاف. Voilà، deuxième produit هو هذا، c'est un stimulant minceur. Voilà، c'est la marque Florescence. حتى هو كنت خديتو من la pharmacie. هذا c'est naturel، فيه les produits végétaux، c'est fabriqué en France. المهم ما فيش كاع les produits chimiques، وفيه اتاي الشاي الاخضر. مهم voilà، bref، حتى هما c'est des capsules. هادو خاصك تاخذهم 45 jours، mais انا كنت خديتهم que 15 jours وحبستهم. C'est des capsules، تا هما كيتاخذوا الصباح والعشيه مع كاس ديال الماء كبير. Voilà، انا كنت خديتهم غير 15 jours وشفتهم ما داروا لي والو، حتى هما حبستهم. Voilà، من تماك ما بقيتش كناخذ les capsules اولا les gélules بحال هكا، c'est bon، ما بقيتش كناخذهم، لحقاش جربت هاد les deux ما داروا لي حتى شي حاجة وانا نوقفهم. Après كنت جربت les tisanes، mais ما كنتش خليت l'emballage باش نوريهم لكم. كنت جربت بزاف ديال les tisanes. Des tisanes كنت خديتهم من الانترنت و des tisanes كنت خديتهم من les supermarchés. واحد la tisane كنت خديتها من الانترنت كانت نفعتني بزاف وما كنتش خديتها غاليه، واحد السيدة كتبيعهم في انستغرام. المهم الا عقلت على انستغرام ديالها راه غادي نخلي لكم في la barre d'infos، الا بغيتو تدخلوا تسولوها وتشوفوا. كدير des tisanes naturelles. المهم كنت جربتهم، عندها les cures ديال 10 jours، 20 jours، 30 jours. انا كنجرب ديال 20 jours وكنطيح 3 كيلو. كنت خديتهم قبل رمضان، voilà، قبل رمضان ديال هذا العام. المهم après كنت جربت هاد les détox هادو، c'est la marque Gerlinia. Voilà، هذا ديال القوق وهذا ديال الاناناس. هادو c'est des concentrés، كتحركوا كتخلطهم مع العصير اولا مع الحليب اولا مع الماء وكتاخذهم في الصباح، كيكونوا بحال هكايا. Voilà، ما خاويين اللي كنت خديتهم، كتاخذهم pendant 7 jours. هذا خديته الاول، كنت خديته هو الاول وكنت خديته 7 jours وكنت طيحت 2 كيلو بهذا une semaine. Mais كما كنقول لكم ضروري le sport، ضروري تاكلوا، تنظموا الماكلة ديالكم، تشوفوا اللي خايب ما تاكلوش، تحيدوا من les boissons gazeuses، تحيدوا شحال من حاجه. المهم انا هذا كنت طيحت بيه هو 2 كيلو في une semaine، 7 jours. Après فاش شفتو زعما قلت مزيان، وهذا en fait détox et contrôle du poids، voilà، c'est marqué là. فاش شفتو مزيان قلت نجرب عاوتاني واحد اخر، c'est la même marque، غير juste خديت هذا زعما كيحيد les graisses، ها هي كاتبينها هنا ديال les graisses. Mais هاد المرة خديت ديال الاناناس و franchement هذا ما دار لي حتى شي حاجه، ما طيحت به حتى رابعه. ما عرفتش علاش، واش هو القوق c'est vrai معروف عليه باني كيساعد باش بنادم كيطيح le poids، راه غير تسلقو بحال هكاك وتبقى تاكلو راه كيحيد la graisse، هذا معروف عليه. Mais اناناس كنت جربتو مور هذا و franchement c'est bizarre، هذا ما طيحت به حتى شي حاجه. كما قلت لكم يمكن حيت les ingrédients c'est pas pareil peut-être. المهم هذا، pardon، هذا المهم ما نفعنيش. Voilà، الا بغيتو تجربوه جربوه. المهم انا قلت لكم هذا ما نفعنيش، وهذا franchement oui، طيحت به 2 كيلو في 7 jours. Après كنت شفت واحد la page Facebook، بزاف ديال الناس كيهضروا على le Detox Forever. C'est des packs اللي كيتباعوا بحال هكا. Forever c'est une marque américaine، ولات دابا موجودة في المغرب. Normalement ولات موجودة partout partout partout، mais في المغرب ولات بزاف، ولات معروفه. وكنت شفت واحد ال vendeur كداير فيسبوك وكيهضر عليه وداير les photos ديال الناس avant après، والناس كيفاش كانوا، شحال ضعافوا. Franchement جاني c'est énorme ان الناس يضعفوا كاع داك الوزن كله في 9 jours. Du coup ما تيقتوش، واخا هضرت معاه في واتساب et tout باش شرح ليا وصيفط ليا les témoignages ديال الناس وكلشي، واخا هكاك ما تيقتش. ما نكذبش عليكم، je fais pas confiance، surtout قلت لكم 9 jours جاتني بزاف من الناس يطيحوا بحال هكاك. فاش العام اللي فات مشيت في الصيف للمغرب، تلاقيت مع واحد صاحبتي، d'ailleurs شيماء، si tu passes par là je te fais un coucou. هي اللي نصحتني به، لحقاش حتى هي كانت غلاضت، زاد شوية في الوزن وجرباتو ونفعها بزاف. و après ولات هي خدامه Forever، ودابا ولات manager Forever، وهي اللي نصحاتني به وخديتو. Mais فاش خديتو انا كنت حامله بولدي، d'ailleurs ما جربتوش. داكشي علاش نقول لكم les femmes enceintes، les femmes allaitantes، normalement هادشي كله c'est interdit حتى تولدوا، ترضعوا وتساليو، وديك الساعة الا بغيتو تجربوا شي حاجه. و du coup فاش نصحاتني بيه قلت لكم خديتو، mais ما جربتوش ديك الساعه. فاش جيت لفرنسا جربوا راجلي، وهو اللي خدا le pack الاول، وفي une semaine طيح 8 كيلو. Franchement طيحت 8 كيلو في une semaine، وما زعما c'est بزاف كاع quand même، c'est مزيان 8 كيلو في une semaine. شكون ما كرههاش؟ انا بعدا ما كرهتهاش، نزيد نطيحها. المهم غنشرح لكم le pack كيفاش داير. C'est un pack كيجي بحال هكايا، كيكون فيه هاد le livret ديال ال coaching. Voilà، كديروا ال coaching لراسكم، il est bien détaillé، c'est كلشي مكتوب فيه، شنو تاكلوا، les collations اللي تاخذوا، هاد ال traitement اين ساعات تاخذوه، قبل الماكلة ولا بعد الماكله، وشحال تاخذوا في النهار، فيه les exercices اللي تاخذوا. و y a un petit tableau هنايا، voilà، هنا باش ضروري تعبروا le poids ديالكم ديال le premier jour، تعبروا la taille، les hanches، les cuisses، les poitrines، les bras. مهم بواحد سنتيمتر، راه تا هو نيت كيكون fourni في la boîte. و chaque 3 jours خاصكم تبداو تعبروا وتقيدوا هنايا كاع les détails باش كتشوفوا راسكم واش طيحتوا ولا ما طيحتوش. وحاجه اخرى، ان في هذا ال programme كينصحوا به باش تشربوا بزاف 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 ديال الماء، au moins تشربوا 8 ديال الكيسان كبار ديال الماء في النهار. وصراحة الماء راه كيساعد باش بنادم ينقص الوزن، à part les détox، à part هادشي كله، الماء كيساعد بزاف باش يطيح الوزن. حاجة اخرى، ان ما درتوش le sport ça sert à rien باش تاخذوا هاد le Detox Forever، لحقاش ضروري ديروا le sport، واخا exercice غير ساهل، des activités غير ساهلين. المهم خاصكم تحركوا، واخا غير تطلعوا وتنزلوا في الدروج، تخرجوا تمشاو، تجريو شويه. Par contre les deux premiers jours، لحقاش ما كتكونوش كتاكلوا، كتكونوا كتاخذوا كل هاد le traitement، كتاخذوا les collations، حاولوا ديروا des exercices غير ساهلين باش ما تسخفوا ما حتى شي حاجه. Voilà، كيما قلت لكم كيجي بحال هكايا la boîte. هاد le pack c'est détox، mais après كيكون un pack minceur بالنسبة للناس اللي كيبغيو يزيدوا يضعفوا، و le troisième pack c'est le stabilisation. المهم c'est كلشي هو marqué هنايا. انا باقي ما جربتش le minceur et stabilisation، قلت ان شاء الله حتى المور الصيف، لحقاش دابا في الصيف وقفت sport، وقفت الريجيم، وقفت كلشي. C'est مع les vacances كنخرجوا، كناكلوا في الزنقه، كنسهروا وهادي. Du coup خليت كلشي، قلت ان شاء الله حتى المور الصيف وعاد نكمل le sport و le régime، وغادي نجرب هاد les deux packs و après نعطيكم mon point de vue ديالي. Alors le pack كيما قلت لكم كيكون فيه هذا، كيكونوا هادو هما les collations اللي كتاخذوا، كيكونوا فيهم deux parfums، كاين ديال شوكولا وكاين ديال شوكولا و vanille. بالنسبة للناس les gourmands اللي كيعجبهم الشوكولا ياخذوا الشوكولا. انا كنلقى لي un peu fort le goût، du coup ما خديتو، ما كملتوش. Voilà، الشوكولا انا ما كملتوش، mais هذا vanille كملتو، عجبني. Voilà، غير هو le pack كيجي فيه غير واحد، الا بغيتو تزيدو زيدو تاخذوا واحد اخر. بحال هادو كيتباعوا détail، زعما ماشي obligatoire تاخذوهم في le pack. Après كيكون هذا ديال aloe vera، كيكونوا deux، انا déjà رميت واحد حقاش تسالى ليا. كيكونوا deux بحال هكايا. هادو تا هما راه واخا en fait هاد le pack واخا كيتسالى، واخا كتكمل le 9 jours، كيبقى باقي عندك le traitement، الا بغيتو تزيدو تكملو تكملو، c'est pas grave. يعني هاد ال aloe vera الا تبغيو تطحنوها مع ميلتشيك ولا مع العصير ديالكم اولا تشربوها بحال هكاك، le goût il est agréable، يعني تقدروا تشربوها غير هكاك. انا كنشربها كتعجبني، يعني ما فيهاش شي ريحه ولا مرة اولا تقدروا تشربوها غير هكاك. كيجي مع هذا فين كتديروا ال collation ديالكم، voilà، باش تديو معاكم الا بغيتو تمشيو لل sport، الا كنتو خارجين اولا، il est pratique. وكيكونوا هادو c'est les Active Forever Active، هما هادو، voilà، كيكون plaquettes بحال هكايا. و le dernier comprimé هو هذا، c'est ديال الشاي الاخضر، voilà. هادشي اللي كيكون في la boîte مع هاد السنتيمتر باش كتاخذوا لي العبار ديالكم. Franchement انا هاد le pack مور ما خديتو في une semaine، je pense طيحت entre 10 et 12 كيلو، ما بقيتش عاقله exactement، لحقاش كنت درتو في le mois de fin février اللي كنت درتو ديال هاد العام، وكنت طيحت به قلت لكم entre 10 كيلو et 12 كيلو، ما عقلتش بالضبط. Par contre انا 3 premiers jours كنبقى le poids ديالي stable stable stable، وكنت تخلعت وكنت كل مرة كنعيط لديك صاحبتي مسكينه صدعتها، اللي كتقول لي غير صبري غير صبري غير صبري، دابا تبان لك le résultat. و franchement بانت ليا le résultat. داكشي علاش قلت نشاركو معكم، لحقاش le prix ديالو je pense كيدير ب 26000 ريال ولا 25000 ريال، 120 ولا 130 اورو، والله ما عقلت بالضبط. المهم البنات اللي بغاو ياخذوه يشوفوا، كيكونوا في les pages فيسبوك، كيكونوا في انستغرام، كيكونوا les vendeurs partout. من البنات ديال كازا وقنيطره والرباط، المهم ديال la région تماك، الا كنتو بغيتو نخلي لكم numéro التليفون، الواتساب ديال هاد البنت اولا la page ديالها، قولوها لي في commentaire ونخلي لكم، y a pas de souci. المهم انا قلت نشاركو معكم ونتمنى نكون عطيتكم نصحتكم شوية وعطيتكم mon point de vue في هاد les détox، لحقاش انا قلت لكم في الاول ما تيقتش فاش شفت داك le vendeur، mais حتى قالتها لي ديك صاحبتي، لحقاش c'est ma copine، je كنثق فيها وهادي، وجربتو و franchement ما ندمت. كما قلت لكم مور الصيف ان شاء الله غادي نعاود نجرب les deux packs اخرين، وان شاء الله نتمنى حتى هما يعطوني نتيجه. نتمنى نكون فدتكم بهاد les détox في هاد la vidéo ديال هاد النهار. ولا عجبتكم la vidéo ما تنساوش تخليو ليا des likes، وما تنساوش تابوناو في la chaîne باش يبقاو يوصلكم الجديد ديالي. ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في une prochaine vidéo. نتمنى ان شاء الله نتلاقاكم على بخير وعلى خير. سلامه.